السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد غياب عدة أيام إخوتي الأعزاء، عدت إليكم باش نكملوا في الفيديوهات نتاعنا على المنتوجات الجزائرية. واليوم جيت نسيي معاكم produit جديد واللي هو كيك Intense. الكيك هذا مطلي ومحشي بكريمة الكاكاو، يعني الذوق نتاعو شيكولا في شيكولا، كلش noir. المنتوج هذا خرج غير جديد، ما عندوش بزاف، mais بدا يشيع في السوق وبدات الناس تشتريه بقوة. سبب تهافت الناس عليه هي بنتو يا خاوتي، والله غير بنين ما شاء الله، واللي مازال ما سياهش راه مراطي. ال packaging نتاعو فيه 10 حبات، يدير 30,000، يعني طالع للحبة 3000، وبالحبة يبيعوا فيه ب3.5، يعني 3500. هذه في اي produit كل ما تلقى quantité كبيرة ينقص ال prix نتاعو. تقييمي ليه 9 من 10، نحيت له واحد بسبة انه الحبة نتاعو صغيرة بزاف، ما تستاهلش 3500.